يلا نشوف شو تختاري. Bake cake كتير سهلة ولا يهمك، رح أعمل لك أزكى كيكة. بدوب كوب سكر حتى يصير مثل الكراميل. ما زعلتي؟ لا عادي ولا يهم، نعوضها مرة تانية. بحط السكر اللي ذوبت بقالب الكيك على هذا الشكل، ممكن انتم تختاروا الشكل اللي بدكم اياه. خلاط كهربائي بدنا نضيف 6 بيضات. مش كثير هيك؟ لا، الوصفة لازمها 6 بيضات أو 5 بيضات، انتم اختاروا. بعدين بنضيف علبة كاملة حليب مكثف محلى مع علبة حليب مبخر فانيليا عشان زفارة البيض. ما ينخلطوا بنضيفهم على السكر اللي ذوبنا بالأول، بنحط فوقهم ورق قصدير وبنحطهم بحمام مائي وبنحطهم بالفرن لمدة ساعة. بعدين بنطلعهم وبنضيف عليهم خليط كيك جاهز، ممكن انتم تعملوا خليط عادي. وبنعيد نفس العملية اللي عملنا بالأول، بنغطيهم بورق قصدير وبنحطهم بالفرن لمدة ساعة. وهلا طلعناها هيك شكل الكيكة. هلا بدنا نقلبها. فكرك رح تنقلب ولا لا؟ Wow، شكلها حلو، حلو كتير. هلا بدنا نذوق. يلا بنقطعها. يلا بسم الله. Wow، كتير زاكي.